قصيدة الكأس. أيامكم سعيدة، عز وسحر وفرح. قد أزهرت صحراؤكم وأمطرت سماؤكم غيثا وأقواس قزح. ها قد أعدتم نشوة النصر إلى الشعب الذي كان انشرح. فزتم بأحلى لقب، فزتم بكأس في لواندا وجدار في رفح. فزتم إذن باللقب القاري في الوقت العصيب. لم تيأسوا، لم تقنطوا، دعاؤكم لم ينقطع وكان كج المستجيب. أحلامكم تحققت، كم جائع ستطعمون سادتي بهذه الكأس، وكم من بسمة تزرعها الكأس على الشعب الكئيب. كم ساكن فوق السطوح يا ترى سيسترد حقه ولن يخيب. فزتم إذن، قد نستعيد القدس بالكأس التي أحرزتم عن قريب. وربما ستمنحون مقعدا في مجلس الأمن غدا، وتمنحون ربما شهادة من تل أبيب. الأمر ليس لعبة ولا مجرد كرة. الأمر ليس صبية قد أحرقوا أعلامنا أو شلة من اليهود أشعلوا النيران فيما بيننا، ولا هو الأمر مذيع ساذج وفتنة مدبرة. لكن ما لا يقبل الغفران أن تجادلوا في عرضنا، في أصلنا، في وطن أمجاده قد صنعت أمجادكم، في ثورة قد أشعلت أهرامكم بهبة مضفرة. الأمر ليس لعبة ولا مجرد كرة. لا مصر كانت أمنا، لا أخت كبرى بيننا. إن الكبار يخطئون عادة ويطلبون المغفرة. أممتم التاريخ حتى أنكم كدتم تقولون لنا عشتار من أسوان والجاحظ من طنطا وكافور حفيد عنترة. أممتم الجغرافيا فصرتم المحور، أي محور هذا الذي يغلقها حدوده حتى تمر عنوة قافلة الحياة عبر أنقرة. عشتم وعاش عزكم. ما هذه الكأس سوى مسكن يمنح للشعب إذن في حقن مكررة. أقولها بلغة صريحة وواضحة لكل من تطاولوا على رموز وطن، لكل من قد أبدعوا في غلهم وحولوا قاموسهم قنابلا من اللظى والمفردات الفاضحة، لكل من قد أيقظوا ششناق من سباته وهجروا الحسين عن ضريحه وانتهكوا حرمة كل الأضرحة، لكل حرف مجحف في حقنا، لكل من تقيأوا سما على تاريخنا وهاجمونا خلسة مثل الطيور الجارحة. أقولها صراحة حتى ولو عاد المعز حاملا بين يديه النيل، حتى ولو كافور يلقي تاجه أرضا ويستقيل، أقولها ملء فمي لن أقبل المصالحة. لو هرم الجيزة جاء واعتذر، لو قصدتنا كليوباترا ودعت بعد الذي كان لعقد مؤتمر، لو تحملون الشمس في اليمنى وفي اليسرى القمر، لن أقبل المصالحة. في مصر شعب طيب أحبه وأكره في مصر دون شعبها تلك الكلاب النابحة. رسالتي شفافة وواضحة، أريد أن تعترفوا من سال منا دمه ومن غدر. أريدكم أن تخجلوا من كذبة الخرطوم، من حرب البيانات ومن حرب الصور. أريد أن أعرف يا من تذبحوننا على الشاشات، هل أنتم بشر؟